Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Univers plus en physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 45 et la page 46 concernant la pression atmosphérique. Donc al-ghilaf al-ضغط الجوي. إذن la précédente séance تعرفنا على la notion ديال la pression وتعرفنا على أن lorsque le volume augmente, la pression diminue, lorsque la pression diminue, le volume augmente, etc. Donc, اليوم غادي نتعرفوا على شنو هي la pression atmosphérique. La mise en évidence. Je pose une question. Qu'est-ce que la pression atmosphérique? Donc هنايا غادي نجاوبوا على هاد la question. شنو هي la pression atmosphérique? Donc غادي نعطيو des définitions هكا إلا كنعرفوا. Donc, maintenant, qu'est-ce qu'on va dire? La pression atmosphérique, c'est... Donc, qu'est-ce qu'on va dire? C'est la pression exercée. Donc, exercée par l'air atmosphérique. هنا خصنا نركزوا على la définition atmosphérique لأن هناك l'air qui n'est pas atmosphérique. يعني خصنا نتكلموا على الاتموسفير، يعني الهواء ديال الغلاف الجوي. هذا هو التركيز ديالنا اليوم على هاد l'air qui est l'air de l'atmosphère. Donc je réalise l'expérience. Donc غادي نديروا واحد l'expérience، واحد التجربة. remplir un récipient d'eau à ras bord، يعني غادي ناخذوا واحد لو ريسيبيون، واحد الكأس، وغادي نملئوه حتى للفم كنقولوا. غادي نملئوه حتى يعني حتى ما يبقاش فراغ في الكأس، سيفيض. دونك هذا في لو دوكيمون. بالنسبة لا دوزيام دي شوز، recouvrir son ouverture، غادي نسدو يعني الفم ديال الكأس دين بلاك اون بلاستيك. الا ما كانتش عندنا اون بلاك اون بلاستيك يمكن نستعملو كارطون، واحد يعني بحال غلاف الكتاب مثلا. دونك كارطون ديال الكتاب. دونك هذا كيمكن يلعب هذا الدور هذا. دونك هذه لا دوزيام دي شوز. ثم لا تروازيام دي شوز، غوتورني افيك بريكوسيون لو تو، غادي نقلبوا كل شيء نحو الاسفل بحيث هاد لابلاك تولي نحو الاسفل والكأس من الفوق. ثم غادي نحيدو يدينا تحت لابلاك. في البدايه غادي يعني نقلب الكأس ولا بلاك دوسمون. واحد لانستون دوني غادي نحيد يدي تحت لابلاك. غادي نلاحظوا بيان سور كيس كون فا اوبسيرفي. دونك اون اوبسيرف. دونك السؤال هنايا جوبسيرف اي جانتربريت. اذا شنو غادي نلاحظوا؟ دونك غادي نلاحظوا بان لا بلاك donc la plaque, donc elle reste collée sur le verre، يعني غتبقى لاصقة على لو فير. هادشي اللي غادي نلاحظ. il y a pas de chose visible اللي خلات لا بلاك انها تضغط عليها. دونك هنايا qu'est-ce qu'on va dire؟ donc la plaque reste maintenu donc reste maintenu sur le verre et il y a pas، وفي نفس الوقت ما كاين حتى شي حاجة. il y a pas de chose، il y a pas aucune chose، il y a aucune chose. donc حتى حاجة ما كاينة visible. donc il y a aucune chose visible qui la maintient ولا qui la maintenu. يعني حتى حاجة ما كاينة باينة انها ضاغطة على ديك شي حاجة كنشوفوها بعينينا اللي خلات ديك لابلاك لاصقة عند الكأس. حتى حاجة هكا ما كاينة.
الا شي حاجه انفيزيبل. علاش هنا تكلمنا على فيزيبل؟ ربما شي حاجه انفيزيبل هو اللي غادي نكتشفو. دونك هنا انوتي par des flèches sur le schéma ci-contre le sens de l'effet de chaque corps sur la plaque. دونك هنايا غادي على هاد لو شيما هذا غادي نديرو. اذا هنايا كاين الضغط بهاد لا فلاش، هذا الضغط نتاع الماء على لا بلاك، وهذا الضغط، هذا لا بريسيون ديال لو، وهذه لا بريسيون نتاع لير اكسترن. اذا الهواء الخارجي كيضغط والماء كيضغط، ولكن لما كانت الغلبه لير اتموسفيريك، لير اكسترن هو اللي غلب. دونك هنايا لو انه كان الكأس فارغ ما فيهش الماء، شكون اللي غادي يغلب؟ دونك بيان سور سي لير انترن، سي لير ما غاديش تلصق هاد لا بلاك. اذا كيس كون فا دير هنا، qu'est-ce qui supporte donc l'effet de l'eau sur la plaque. Donc qu'est-ce qui supporte donc l'effet de l'eau. يعني شكون اللي supporta داك l'effet ديال لو؟ سي لير اكسترن، سي اللي كنسميوه سي لير اتموسفيريك. دونك الهواء ديال الغلاف الجوي الخارجي هو اللي ما خلاش لا بلاك، ما خلاش الماء يجري. لو كول، في هذه الحاله لو نو كول با. علاش؟ لان كاين واحد لير اتموسفيريك ضغط على لا بلاك. اذا هنايا expliquer pourquoi l'eau reste-t-elle dans le récipient. دونك كيفاش حتى هاد الماء بقى الداخل ديال لو ريسيبيون. دونك لير اكسترن. دونك هنا غادي ندخلو في المفهوم نتاع exerce. qu'est-ce qu'il exerce. exerce une pression atmosphérique. اذا هنا غندخلو في المفهوم نتاع لا بريسيون اتموسفيريك. sur la plaque اذا الهواء ديال او لا دونك الهواء الخارجي كيطبق واحد الضغط كيتسمى الضغط الجوي sur la plaque plus fort. donc اقوى plus fort que la pression تاع l'eau, plus fort que la pression de l'eau. لأن هناك يعني كاين تنافس بين الماء والهواء الخارجي. إذا شكون اللي انتصر في هذه الحالة؟ سي la pression atmosphérique. Donc je retiens la pression atmosphérique est la pression exercée par l'air de l'atmosphère. كما شفنا في لا بلاك. إذا شنو هي لا بريسيون اتموسفيريك؟ هي ذلك الهواء اللي ذلك الضغط اللي كيطبقوا الهواء نتاع الغلاف الجوي. لا بريسيون اتموسفيريك ديميني لونتومون افيك لالتيتود. اذا هذا مفهوم خصنا نتعرفوا عليه، بان لا بريسيون كتنقص مع الارتفاع. حنا كنطلعوا وهي كتنقص، هادشي اللي كيقولوا هنايا. اي فاري سولون لي كونديسيون اتموسفيريك. وكذلك كتغير لا بريسيون، كتغير بتغيير المناخ، بتغيير الحراره. لان الحراره غادي نشوفوا هذا الشيء في السنه الجايه في الثانيه اعدادي. دونك يعني شنو هي الحوايج اللي كتاثر على الضغط؟ كاين الحراره، كاين المناخ، كاين تساقطات، بزاف ديال العوامل اللي كتخلي لا بريسيون فاري. دونك لا بريسيون ني با كونستانت، يعني هنايا ماشي ثابته. دونك هنايا كيلكو مانيفيستاسيون، بعض المظاهر اللي كنشوفوها في الحياه اليوميه spectaculaire de la pression atmosphérique. Donc هنايا مثلا lorsqu'on enlève l'air contenu à l'intérieur d'un bidon، إلا خرجنا الهواء اللي كاين لداخل ديال هاد لو بيدون métallique à l'aide d'une pompe à vide. إذا
خدينا واحد البومبا وبرونشيناها لهاد لا بوتاي هادي ديال الميطال، ديال هاد الزنق ولا القصدير ولا، وجرينا، ماشي ضغطنا، جرينا البومبا. شنو غادي يوقع؟ غادي يخرج الهواء الداخلي، وإلا خرج الهواء الداخلي شنو غادي يوقع؟ غادي توقع التشويه ديال هاد لابوتاي هادي ولا هاد لو بيدون. علاش تشوه؟ لان الضغط الخارجي كاين اون بريسيون اتموسفيريك. هنايا لداخل كان الهواء كان متوازن مع الهواء الخارجي، ولكن مني حنايا خدينا من الهواء الداخلي اصبح الهواء الداخلي قليل فاثر الهواء الخارجي. هذا التاثير هذا كنسميوه لا بريسيون. هادشي كيمكن نجربوه مثلا في واحد القاروره مثلا بحال القرعه ديال سيدي حرازم، الا خرجنا منها الهواء غادي تشوه من الداخل. علاش؟ لان الهواء الخارجي غادي يضغط على الهواء الداخلي الذي اصبح قليلا. دونك هذه ظاهره كنشوفوها في الحياه اليوميه. ثم من بين الظواهر اللي كنشوفوا ايضا هذه كنستعملوها بطبيعه الحال في الدار. دونك lorsqu'on fait sortir l'air du dessous en appuyant sur la ventouse contre le vitre, donc celle-ci reste collée sous l'action de la pression atmosphérique. دابا مثلا الا خدينا واحد الزاجه وضغطنا عليها بهذا، شنو غادي يوقع؟ غادي يتسرب الهواء، غادي يتسرب، وفاش غادي يتسرب غادي يولي الهواء الداخلي قليل، وفاش غادي يولي الهواء الداخلي قليل غادي ياثر الهواء الخارجي اللي هو لا بريسيون اتموسفيريك، وهذه كتبقى لاصقه في لو فيتر، كتبقى لاصقه في الزاجه، في الفيترينا. الا درناها في الفيترينا وضغطنا هكا غادي يخرج الهواء، وغادي يولي الهواء داخلي قليل، وغادي ياثر الهواء الخارجي غادي يولي اقوى، وغادي يخليها لاصقه تما، غادي يخليها لاصقه ما غاديش طيح. اذا هنا هما مجربين 3 ديال الحالات. دونك لا بروشين فوا on va voir comment mesurer la pression en utilisant des instruments de mesure de la pression et la pression atmosphérique. Voilà, c'est la fin de la séance et je vous remercie.